انت تزوجتيه رجال راتبه 400 300 500 مليون، هذا راتبه تقنعين وياه، حلوة ومرة وياه. لا تقول ها هذاك اخوك شلون ملبس مرته تخم، شو شلون ذهب لابسه، ويوميا مسافرين واحنا هيك قاعدين. هذا وضعه، من قال ليش تزوجي؟ هذا الرجال هذا وضعه، تعيشين وياه خبز يابس خبز يابس، باقي له دهن باقي له دهن، اللي موجود. ادري الرجال ما عنده، ليش توقعي بالدين للرجال؟ الدين ذل، هم بالليل وذل بالنهار. يعني قاعدة وياك سمن وعسل، دا تسولفون وتضحكون، راحت اجت شو قلبه بجمها، يابا شنو صار؟ مو هسه كانت زينة وحركوها، هي صارت كوك. دير بالك، ليه يحركوك على زوجك؟ ابدا دير بالك. البنية اي امراة، حتى اذا عمتك وخالتك وبنت عمتك وبنت خالتك، اذا حركتك على زوجك اقطع العلاقة وياها.